جاب سكورات عالية في القستات، لكن برضو ما مشكلة. مش انت معاك يا اخوانك؟ خلاص الموضوع عادي، صح؟ هلا والله العظيم ما توتريني زيادة. ما تتوتعيني. انت معاك يا اخوانك، صح؟ اخوانك يعني كلنا احنا جنبك، يعني ما تشيلي هم، تمام؟ ايوه راني، يعني هي برضو فهمتيني. ايوه بيناتنا متابعة وبنلعب مع بعض، وايوه هي قوية ودونستي. لو انا كنت بدأ كنت هموت من التوتر. يا انت احسن لك ما تقول حلقة، استغفر الله العظيم. دقيقة، انت مع مشرفة وينه؟ كده برا، يلا اطلع وشك. تلاقي الصفر. توترت ميرسي. هل انت برا ولا شنو؟ انا قاعد في البيت دوبي رجعت، هتسمعيني؟ في واحد قال شنو، دقيقة دقيقة خليك معاي. قال شنو؟ قال تتوتر كيف وهي فاقدة شعر. أول شيء إذا أنت كنت والدها كنت جيت عادي، تمام؟ كنت تكلمت، تمام؟ دخل. فعلا يعني ده شنو دخل دبي ده شنو يعني؟ اربط لي الكلام ده كله مع بعض. دخل دب ده شنو يعني؟ وريني بس نقطة كده مثلا يدخل دب ده. ايش صاير؟ والله صاير كثير صراحة يعني، لكن خلينا في الجولة، خلينا قصدك في التوتر بتاع الجولة، ما الجولة برا. يا جماعة حاسة الجولة بكرة أنا ليه ما عارفة. هي جولتي آخر يوم، آخر يوم اللي هي يوم شنو، الليلة يوم شنو، دقيقة، حيبدأ يوم الأحد، معنا يوم الثلاث آخر جولة.